السلام عليكم حبيبتي، شو الاخبار؟ حبيبتي، شنو ما على قبل؟ قلت السلام يا اخبار؟ شلون شكولها حبيبتي؟ لا لا والله حبيبتي، شلون؟ هاي اصلا شوي انا شغل المحل. لا والله ايه بعد شو؟ شوف حسابي باش كد يصير. شلون، شو اخبارك؟ لا والله يبا عندك شغل، لا تعطلني يبا، الله يرضى عليك. ايه. استغفر الله، شلون جيت بعد؟ لا لا. يبا بعدين خابر هاي، الله يرضى عليك. ماشي ماشي، بعدين بعدين احاول اشوف. صدق والله يبا، بس حاسبنا وخابرا بعدين. ايه ماشي ماشي. يبا بس حاسبك. ماشي، ايه بعد شكو ماكو. شكو ماكو. شنو اخبارك؟ لا والله. كذا.